بلوكين لا مارش ارميدان كلينو فينا نجا نعزل الكرام اللي مارشا نبدا هذا الحوله نقيم ذاكي ونفكر فوس وذي عدنا وغنن ابر ولنا ميوزان ما ندوكل ولا شو غيزمرن فوالا شفيغ دسمي en 1991 مارش ذاكي دنو فلا بوليس ودير مانيس سا كيف غانا بلوكي مي ما ندوكل ولاش حضر تسوم ثلاث كلي 20 سنه ومن بعد دراسه بوساني ولا شويه خلصان اخدم اللي بروسي بورا نو هسا بوين سوا قريتي والحراش خاطر في الدراب وياكي وذي نغان انا سبوسان ولاش بين الحبس اثنا ذي الحكومه راسا 20 سنه غايكي 20 سنه غايكي تفسو التفريان وين كمال يرشن يموت الفلاس يافور بسيذا من يسيقولا في اليوم ونتسري حاله ونسي اللي وتسلوز هذا سيذا من غير خلصت ورشنا سيذا من ننسى ماشي الشمايتين كيما تورا غير تسكسي وصوضنا لا ورزقنا لا ما ندوكل ولاش وغزمر ما الا يون زمرنا غاك ما ندوكل ونزمرنا لا ما ولاش ويزمرني مانيش وحدس الا كنفهم نشتاقي خاطر ما يحسب مانيش يون واحد يحكم كل المريم وحدس نكذب هساكي يبان تاذو كليم يكسروا لنا لا بوليس تاذو كليم مزوره وغنم ونكون القمون الحاره ذيهن ارمي ميرولن ما تنزلوا كليم ولا شويه غزمر ناس داوله La rencontre avec l'histoire, le rendez-vous historique entre 80, 2001 et 2021. Jamais on va oublier ce qui est arrivé à notre région. Jamais on va oublier. C'est vrai que la région a une spécificité. Jamais le combat de 80 est arrivé à 2021. Le combat qui a été lancé par les étudiants de 80 qui ont manifesté contre le refus arbitraire de tenir la réunion, de tenir la conférence. De tenir la conférence.
C'est le même régime. Elle وقياسني لي زالجيريا الظلم في الحقوق نسن وقياسني لي زالجيريا هاد عايشين دي تمورث نسن تزيد ليبر دونك اساكي سو غران رونديفو ثلاث تواليب toutes les générations sont là génération 80 Tsenda génération 2001 elle est là génération de 2021 elle est là donc c'est ce pont qui s'est fait entre trois combats trois révolutions contre le même système le système on va continuer comme ça jusqu'à la fin. يسكربوني في كان تدرفيس باش تيدير الجزائر يسكربوني في كان القراياس يفكا تدرفيس صحاس يفكا الوقفيس باش كنا ديني نو هذا فوي كي قادير لي alors à ce que le message à envoyer à toute l'Algérie à tout le peuple algérien elle a ذوك لنا راه يسغلين هذا فو on ne doit pas oublier خاطر قبل ما نكراسي البوفوار قبل on va reconnaître nos erreurs. Il ne faut pas oublier que l'Algérie, que toutes les wilayas du pays, جنتمر القبائل وحدس ثقوف الوحدس هذافو الساقي الحمد لله تزاروك تفاق باللي اسمي ذكرت مرت القبائل فكردا في ذلي فكردا في اللي في الحرمه فكردا في الدوا دافار دي دوا لو كنا كذا راه تجميت لي زافوكا هذا راه تجميتي لي ستوديون هذا راه تجميتي وين يؤمنن باللي الا تذوك لنا راه يستغلينا هذا فوياكي دونك mon message c'est que les morts de 2001 والله هاد الشرع نسكو سوا ورموثنا راه بور ريان ماشي الشعبويه سي با دو بوبوليزم سي اون réalité il y a une force divine qui est en train de protéger cette révolution nous devons aboutir il a قنسي وضروين نبغى même يظن يفري سي 80 وفرينا ري طفل سي 80 مازالتني كيدنا دونك cette réconciliation entre les générations اثنين اللي 80 دكتور سعيد خليل ثنداقي هنا اللي ديتني دو 80 او ندينين بلو فيغنا في لي بوست وفيغنا في لي بريفيليج فيغنا في اللي اتيدير الجزائر فيف l'Algérie تذوك لي واكيد سلاحنا اي السلميه ثم السلميه. Le 20 avril où la date du printemps berbère est une date qui nous rappelle le devoir de mémoire collective, qui rappelle le combat du peuple kabyle pour la cause amazigh. Et cette date devrait avoir une dimension nationale et non pas juste régionale. Je souhaiterais que cette date devienne une date vraiment commémorée sur tout le territoire national. Et puis je profite de cette occasion pour présenter mes hommages à tous les martyrs du Printemps Noir et à leurs familles et aussi m'incliner devant le combat de tous les militants et militantes de la cause amazigh. Parce que si aujourd'hui Tamazight est une langue officielle, si aujourd'hui on parle Tamazight, c'est parce qu'il y a eu des sacrifices d'hommes et de femmes et de jeunes qui ont laissé leur sang pour cette cause. Et voilà, donc merci. Tanmir Tanwin. يزوران تفسيت 80 مازال تكميلا جوج كنت تيكنت نظام دي دي 2021 تبيد الغلايدس تانكرا تاكرا ولا نفور 2019 ذي الجرات في 80 خاطر ذا منو تلويث ذا منو دوكلي ذا منو تكتيوين ذا منو افثللي ذا منو افثوك ذوج إيه نفرح مليح من الحق ميدا الساقين لكن انا الحوق المزيناقين يرفضن اسفو يرفضن ايكبلن امنو اتجردن مزورانا غادي حلانا كان الساقين ولا بد نكمل امنو لكن هذه يسقفوا خام الجزائر الدولة ينس الدولة بوزرف الدولة القانون الجزائريين هذه ديرون ديال زول الحرمة يتمور تنسان خاصة يدوروا مشوار سي 80 أقلنا مازال غنلحو كمضيقاكي إن الذي 80 جنفا ديال الحارس الكرات ديال الحباس
والتسويره راشنا اكسبلن اذا من سن 2000 يوان اذا بناكي القراض يعني امي اذا من مزوره 54 68 امي زمون ولكن غادي 63 ولا بود اني ضحان اني توسبلن الى غادي نحلي كرا غادي نحلي ثمورثنا كي ديالنا سي الحسين ممكن نحلى داكان الجيل ثورة ادي يحلي الدولة القانون ادي يحلي تيل اللي هي دواكي المعنى تفهم وساكي دواكي اذا زامول واكي المعنى تفتوثي مزيغا الثمانيين هي نفرح مليح من كوني حضرني ثمانيين نتكمل وراونا دي 2019 امنو اما نبض روين اقلاقا روسوينا يسوينا دولة القطريس دولة قوانن دولة الليم دولة توكتوت أم كيظهروا مشوار إلا قلنا في الشلارة خاطر وذيك يقول لنا 54 وزرانا من المادو غالن سبلنا عمر انسان التوالي ملي ستالو كلي تدري القبايل تشورنت ذي سماول تشورنت الشهداء ثيك اللي تلها الصحة هيك من كان كاكيا اما نحلت اللي لا جينيراسيون باساكي سنين فوس كفوس قلنا يسن قلنا يسن نفرح يسن ملي تكملنا من نورنا نزرانو هني الصوض او يوفان وتادينا راه سيدنا عدنا كوني 62 65 اما 80 اما 20 وتادينا راه تسينا الباطل وتادينا فاس الباطل هذه الحنص قد نسان ما ولا لا توني انا جدار من عاشو وخلعنا راه خاطر الحق نسن سيزر فنسن هي لهني تورا فغاند وشو قرا نجمع نساخه خاطر ولا خاص نحبسها سكواس دي 16 فبراير خراطه 22 فبراير دي الجزائر سماثا الجدود اللي تكملها من نوغيس منو كاكي غتضهمض وسقسياره خدم الشغليك الحوم كمل افريديك وسقسياره عندها تبوظ حاجه تولينا الفير ولاش شحال الحق درو غالا الفير خاطر القبلاره يعني دير اين تقادر فلان 62 امد الساقي ما ديروا مين قيم القانون 32 سنه انه كنا قرينا ثوره 60 سنه لا وان غادي يحبس الشاقي او يفان الجيلاكي غادي يكمل امن نوغيس نزرع بلي ساعة زمرت غران فهمن ساعة مسلمين ساعة دنيا لا فولونتي دونك نكوني حاشا منو ذهم ضارا وتربح ضارا فهمت مي تكمل في ذهم منو تحسب بلي اتوض البغينك اتوض التسويق نكوني غاسير من مقال نزرع بلي انسلحق سنيني كان مالا قرنا يذون او يفان هذه ظلم مشوار اني دير اصلا حضار الجزائر تللي الجزائر توثوت 41 سكواسنا كي قاعدين كساكي اختار غادر هذا كاع تيزي وزو بور اون دوبل سينيفيكاسيون 41 سكواسن اثناء السكواساكي كويني مقارن الحراك الا نتساكراولا تساكراولا نتوفذوث إهين نكاساكي روح هذا الحوض تيزي وزو تسمشتي غاك يرفقنا النغاس نرى تجميل تاكو يرفقنا يا كان وقاد يموتن وقاد مازال ذي الحين روح غد اكنا ديني غدا غني نوري لا قال انفرو يطفل كوامان تاكرا ولا ياكي الوقفن ياك ثمورت الجزائر وري لا قال غنتسو غيني غي شغف نكوني ثيكل تاكين وري لا قال غدينين ماشي ذي الوقت ارثيكل النظنين ثيكل تاكين إلاق ثمور تاكين نخدم لا ريجوناليزاسيون إلاق ثمازيغ أتكشم ذو النار ذو خام اللامان خاطر ما تكمل كاكين ثمسلايث النار إذا لسنا أكن يبغو يلي أين بغو نغرانت ذك لاكول ناقص داويث ناقص ذيث من داو ثاكني كنا كنيا تكشم أكلوش بي وذبدي ذرف سين ضر أنشتاقيا ما تكمل كاكين ورثو في الدشرة دياوي ما إلا ورث نخدم راه أخام اللامان سي لا ريجوناليزاسيون
اي لا ريجيوناليزاسيون الى ثمورث القبايل ثمورث شاويين ثمورث تركيين ثمورث قمزافيين مال الحون ذوكاكي مقارنه كاكي الحراك ذي ثنكراياكي اللومه الجزائر اداوين ثعلمين يجرى السثورا هذه اسفاك الدوله يعقوبيث ادفان الدوله لي ريجيون اوتونوم. Encore une fois. Bon, Mathieu, encore une fois, mais la fois elle était un peu différente. Donc il a jumelé le 20 avril avec les marches du mardi, les marches des étudiants. C'est que nous connaissons le comité de cité Ouadaïs. On a préparé quelque chose, comme a dit notre camarade Daguin. Il a dit qu'on même le مستحقين c'est des petits banderoles, c'est des mots d'ordre. Et puis les années 80, et puis 2001, les mazayat تساوينا la révolution actuellement. Donc أساقي نبغى نبلي ونمتسو يوث نوع نبلي أين عداد ما زايش نشفو أين دي تدون إن شاء الله نشفون وين دي تدون النظام إن شاء الله غادي تحيون وياض ومازال غنمنو مازال غنتنا ليبرتي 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 جوسكو بو تنمرتنو مولينا 20 يفرير تقبو كذا كاع اين خرج كذا المزيان ها خرجوا لنا راضي 80 c'est une démonstration de la continuité du combat وراه يبغيض وراه يفا في سوتات جديدين وراه نيفتي وراه في الطلمان وراه نيفتي هذا راه في الدايره نستاكم إمي غامنو غاكينا يرسى بصح يرسى في تيدت هذا يعوض على الفغيس يبواس كيسينا يبواس تركي تتفا الجزائرات تغال تمور تموراكم الدنيا ديال إمذاننا ذا شندكس هذا شناك ملان سمسريث نسن سيدي نسن جيت مورث نسن حاجة دوني ثورث أتدو أكني ولم هيا ديال بيان يوقع يحكم التامور تاكيا قال لي ولاش تارولا إلا قدموا الأمور أكن اللان أكن ولمن وكني أدر السرويت نايا ذي الشوال نايا ذي الكذب نايا ذي الباطل هكا كاين شو 80 أقرا مازال تسوق وتسريح أنا. Aujourd'hui c'est le 20 avril et le 20 avril demeure un repère pour le combat démocratique en Algérie et dans l'ensemble de l'Afrique du Nord. Assagui, le peuple algérien doit reconnaître ses repères pour perpétuer le combat de la génération de 80 et des martyrs d'avril 2001. Donc ce que nous pouvons dire, c'est hommage à la génération de 80 Erdil, Dinavri, Iwakin, pour le combat démocratique et paix à l'âme des martyrs de 2001 quand même qu'ils reposent en paix, parce qu'il ne faut pas oublier que 128 jeunes Algériens sont tombés sous les balles assassines du pouvoir algérien et aujourd'hui, 20 ans après, personne n'a payé, aucun responsable n'a payé ces assassinats. Donc aujourd'hui, on est là pour dire qu'on n'a pas oublié et que le combat continue. Aujourd'hui, nous parlons d'indépendance, car c'est de cela qu'il s'agit. On revendique haut et fort notre indépendance, l'indépendance de notre État, la Kabylie. Farhati Maziren, je le reconnais en tant que président provisoire du gouvernement kabyle. Et aujourd'hui, nous marchons à Tizi, tête haute, fiers de ce que nous faisons, car c'est de cela qu'il faut. Réclamons haut et fort notre indépendance. Nous ne sommes pas algériens. قولوا نادي يفتي غاسكر وعد يثقس ثمورثنا غيوث الجزائر يوث موثن في الاساك والجدودنا اين كاكي غامنو 80 يفرير ذا منو 2001 ذا منو 22 فيفرير في الجزائريت
يقاد ذكرن اون 80 تعقلنا في موت الجزائر اكنا تكلف ولا تاني تموت الجزائر ميلا يضرب شقيق ميلا يضرب شقيق خاطر هذا بويا يكسوضن الوان الشتاء ذا بويك فرق انت موت ذا بويك سني ليبرتي نكوني راقلا قبلي راقلا قلنا l'extrémisme c'est le pouvoir qui pousse à l'extrémisme ثنمير ثنوة كذا سميتين وسط 41 سكواسنا في 80 ذا سميتين لسه 20 في 60 رجال تيجي غادي 128 المغرسن تنتوالين باللي مازال إمذانا القبايل الطفل منو غنسن وبرنا نقبل الوالم باين الصفراحا إمين فازو كل يوم فلان ولكن يون ذا غرزن ماشي يمين بكل وشو زمان ذا غرز غاسل إلا ومجارد فين إنسنو إنسنا ماشي تقبايليت ثم الزير سوق دوس إزارفن ومدان جدو كلنا لا وشو هنا غير فرقا في اللاسل. صديق تفسد السيرم تفسد تليليا تفسد ديالران العز بالحرمين لنا مزيغ يوتزالي سمكا ذي ثمورتي سينما الميد في مدينة يتواحرم يتواحر ومازال بغان كرا غتحقرن ذاك الناس هينوساد يوكنا الدنيا أبنايم ذي تيكتا تيكتي وين يدي بوي فريد تمانين تسوق زوز تيليليا بالقدر نومدان بالقدر نزرفان نومدان بالقدر نزرفان تلطوف ذاك انت مازيغ الى قتيلي فرصه تسوس اللي يشتغل ناو في مورفيس ذاك الازار مازيغ هذه غزار يرسان ذاك امل في مورفيس الجزائر سمثا اما يعني بني انا ثمازغ سمثا هي مثلا نسد بناكم ديال الكيويناكيا سنيف الحرمه لكن غزار يدنو غال اما كانت نطل السكس ودن المكتيا ودن بليك افريد نتيفت افريد تريد مازال يتكمل افريد من النوع مازال يتكمل هي خاطر واغزني وناكي غير حكمن وبغينا تسرسل لهنا تسرسل ثالويت اللي مورثاقنا هي نكون هكا سيد مورثاقي القبايل سيد القبايل ادرينا افريد من النوع يتكمل ذا من النوع تيكساس ذا من النوع نتيفت ذا من النوع لاصل ميال أنا غفر أبيو يسجف أنا ساوي غير مساكين يتوثر الحق نسمي يروح الحق نسمي بلاويو كنا نقدر نسمي مساكين تسمي كنا الحق نسمي أروان الحفايات مثلا القطع بوض العرفون أروان الحفايات تماش تنتورا المؤمنين هنا قبلوا نسنفكر الدولة الحق نسمي هني دي حضر هني دي حضر فغدا نسنفكر الحق نسمي هذا يبقى نعرف الحقنا ياكل لي مزيغن ياكل الجزائر ان شاء الله هذا يعرف تي مزيغانا هذا السيار في اللغدهم هذا يرفض ربي تعلم في مزيغنا صار بيد البيت الملائكه تازيزي ان شاء الله I think at 9 ans, les étudiants de l'université Moulid Maabri ont sorti pour marcher et célébrer le double anniversaire des printemps Bernard et le printemps noir, ainsi que pour dénoncer l'injustice qui s'abat sur les citoyens algériens qui marchent chaque vendredi et mardi. Aujourd'hui, on a constaté que le pouvoir répressif ne recule jamais. Donc, on s'inscrit toujours dans la résistance. Nous connaissons le frère Dessegir, Stikilia, Likilix, Dawanen, ainsi que Tikilia, Iwakinia, Adna Hayo, Thmaniyin, Adna Hayo, Jujaya Koyoun. Assegir, le comité de sécurité haïtien pour la banderole Angayoura, le sang de nos martyrs réclame justice. Assassinats ciblés, mouvements réprimés, identité reniée et le combat continue.
هذيك راه غير يستوان المرة وكيني أتسسن أرتيكلي وين ثلاثة تكليوي جمعة دونك le peuple algérien ne recrute personne. Elle a décidé de se libérer de ce pouvoir. Et nous connaissons un éléphant, un le bout de l'île, un le bout des arfans, Boumda, Tiliwin et Mara. يذكرن في غدوده في غدود يذكرن فين في فركس في فركح في غدود فيا كي ما نولي منو غنمشي تبدا سندي نصور سندي نسدو الا وين نربح الا وين نبوي الا وين يخصم وين نبوي سكا مسويه كيف قنا ذاك الماثلي دوك لي غاسن مخلل دوك منو يقلق نصور ماذا غدينين donc il y a la diversité le respect de cette diversité a fait que le mouvement يصور la menace donc la paix c'est un mouvement qui a été poussé jusqu'à l'extrémisme mais jamais au grand jamais il a يشرن ديك السن دولة بغات نتاوي سبريد نتوزني زمن لا مع ثواليض هكذا يذكرن فو منو غن 80 هم سعيد خليل هم سعيد سعدي حن سعدي مولود لونوسي سورتو لي 24 دو تونو 80 دقال يكس حابرين حربن في ثمورة القبايل donc ils n'ont pas versé dans la violence. C'est la troisième leçon. C'est que pour la démocratie. Tous les mouvements qui se sont succédés depuis 80 à Ressa, c'est grâce à avril 80. Amal Constantinois, Amal 82, Amal 88, c'est parce que avril 80 a donné l'exemple. Donc, les Tirgouines dernier, Tirgouines souffert, et disqardèche, Am Zougdoud, Am la liberté, Filné, Am Touflayin, Fimatin. Donc c'est un acquis. C'est un acquis où il a قرار داخل يروح. مثلا ولا سكيدي لا مارش ذاك النيام لا مارش تلحى هذا بويا كوري جرى رش لما كاد الحون وغلند كي يدسير منا سي كان دوكن quand il s'agit de la liberté d'opinion, de culte, de la liberté de la femme, c'est des fondamentaux essentiels, universels عند toutes les démocraties مسفهمن في اللسان. فيا كاين ساكي فرحه غا ساكن الحان كدا مشوار نغلد ايوا قد نواف مثلا كاين لماك باسكو راني هنا سان الحق سان الزرف هتسكن فيك 60 سن وهذا الحوناس البابري ذا منو غنسن ورثني بلي فيا كي يشبه يضربوا هسه الا دا شكس فرح ندير لا مارش باسا كي تسمع الكوين يعني نساني تدو الجزائر امكان نتو ثلاث الجزائريت نتمازيغ انت غيتهضران دي ثموره هي غادي قربن اما المروك اما لا تونيزي اما لا ليبي اما ليزيل دو سيوا اما تمنا في السود نكوني غنتفغار بريد النتيج كشيش نروحو لا refondation de l'État. Tamazight ne trouvera sa place que dans un système
de régionaliser et de décentralisation des pouvoirs. السكيون اللي قال ما يدينوه الدرغار تمازيغ peut-être يسعى الحق وريبغا تصراب مي غادي يمكنوا الصداره غتستخدم ديال l'administration غتستخدم ديال l'école. Donc pour y remédier à la situation que vit la Kabylie et ça, l'Algérie Kamel, c'est la refondation de l'État. Il faut y aller vers avoir le courage de décentraliser, une large décentralisation. C'est les parlements locaux, Hadif Kenefoud, Ifdemsa, Hadif Kenefoud, il la coule, Hadif Kenefoud, il la justice, Hadif Kenefoud, il y a les souffres, il s'est tout d'eau, de Poumdan. Donc, c'est la solution. Il faut mener cette bataille dans le calme. Avril 80, c'est la leçon de pacifisme. Le pouvoir, le FNN, le parti unique, et tout ce qui d'ouvrir. La maintenant, donc il y a ça, la refondation de l'État. Et الثورة imagérable. حاضرة مدى هذا الخن حاضرة نداو نتقارن خواياكين نولا السكي كريم سحاف داعدا ونقاض الليل يغدير من التمازيغ يقنوض حنقاطر تمازيغ إذا خير ثاني فدن السكين اللي هني كيقارن ولا قال نهضر في الشغالكين لا الشغالكين هني ديال السيسال نتمدو في الكومدان يرنو ديال البرندوني في مرة. Donc la question de l'identité, des langues en général, des droits de la femme, de l'école, de la laïcité, de la diversité d'opinion et la diversité dans la pratique religieuse, c'est des fondamentaux glaq ولا قارن في فلاس لافوس يقلق نكمل ندوك الفلاسن وينو نبغى راه غادي يهضر في لي دروا دو لا فام وينو نبغى راه يهضر في لا لايسيتي في لا ديفيرسيتي لينغويستيك religieuse وإذا كدا عداون أمني دير أمود ذابوياكي خاطر ما إلى ان بوفوار ايتي ليجيتيم نير توتاليتير يرسى توجور الحكميس ما ينكر أين دياف ما ينكر أين يبنون ثمور دونك ما إلا ماشي ذا بوز ذنكر وين يلان إوا كاد يخلق يمشتيون دونك نولا مام يمسحها فيك النظام لي زيسلاميست دان ذي البغي ماشي قبريد خاطر en grosso modo les fondamentaux des régimes totalitaires c'est le reniement فياكي تكي تغري ولا قبيله وريلا قرا ضحك الخد ما تبغى l'Algérie de demain une transition démocratique elle ne peut se passer de la refondation de l'État. La refondation de l'État appelle à la reconnaissance de toutes les diversités culturelles, religieuses et en même temps c'est le système politique qui sera refondé d'une manière à ce que toutes ces diversités soient prises en charge et reconnues. ساكن دونك 89 و 6 بركات ناخذ ساكن رداكيا تسمى وكاله المكسيم اي الفايق مضحن وفايق غادي مغنسن من 80 وكانوا في 120 وكان يموتن 2000 ويون دونك الساكن حقيقه تقرن لابريزونس هي كيما ديروا حراكين غداكينيا سي بور كوموميري لا ميموار سين سي بور كونتينيي وكدغنيا نكمل دانيا تحسن سنه ارزدات اما كنت زران دونك هذا بويا كان مصرا ليهم اما هذا بويا كان مصفط ليهم ماشي غادي 80 كذا يبدا بيان افون
يفدا 3 سنين عبان يفدا سلي مارتير فاس دو 63 نروح على 80 نروح على دي سنين نوار عند شان كنقارني اون كروند بار دو ريسبونسابيليتي كان كيضران ديال دي سنين نوار الور تيمسك في السنه كل يوم تيني ضران قال فيني يوان عند غنغان 127 قال مزين اوكس المزين يذكرنا في الحق يذكرنا في السليم يذكرنا في لا ليبرتي دوكا شاديني ممكن منو غنغادي الكميه يقارس الناس الله يرحم ربي نقبل نقر نتوفلين ولا غادي نقر لاصال دونك خاص فغا ما تسنقر نتوفلين لاصال تسنقر مالا نكونيني الساكن لا الا قترمي الحاجه قراينون سيكي سامور ساكي لافريك دي نور سامور تمازغا ماشي سامور بارف ساكن ماشي عرب اللي كهرب انت سامور تنسن كل يوم سقداش كل يوم سلاسيس ولكن نكوني الجزائر سامور تمازغا الور اتنيني انسل بوفوار اساسا ليبرتي بغا درنو غاونيفون ليبرتي ا tous les d'opinion sans aucune exception فوس ديك فوس كنا نبغوا نزيرو سكان غتنفذوا السمازغه غتنفذوا الراويس ماشي ذا راون وجده وكذا كاين غاسلينيا سرو ثماره ساكين باستا عندنا قار باستا صافي دير باستا مازال منو غادي يكمل ولنا غنتدي الناس نقبل نقرتو زين ولكن نقرا لاصل يا لو كان ديكوريه وندقنا ما يقول كيسقرنا موليه كاين هذه هي تمشي وسنمرسل نعطيكم صح ساعه باش تمازيغ استلي لا سحارف في زرفان بمدان ثورة غادي نكوني سكاتر في عامي ذا ساقي أطاس سينات الخطوات يتواخدمن أطاس اللي بان يتواخدم نكوني يعني لوماجنا سي كامل نوع يتكمل وين ديكر وين يغلينا ديكر وين يعيان هذيك من الوايض وين يفشلنا دي ساك الوايض ثرى من الصوت ثما زايد من داو ثمانة ذا شو ذا يعني ذا غوليف إلا قد لون بلي ثما زايد تما دالوك ستعرفت بارسك مادام تعرفت تمثيل تنصف ثما زايد فوسي تمثيل تنصف إلا قد مع ذلك ماشي ثقيل ماشي ثما زايد تعرف ندولة ثما زايد ماشي ندولة ما ثرض الحاجة ذي من داو صافي ندولة إلا خطبور إلا قد مع ذلك ثقيل ذيوت في سنة إلا قنوث أكني ولا قارت تعرف تايغلف انت مازيغ ما سنة ثلاثين إلا قد مع ذات إلا قارت تغلف تايضر ثاير إلا قنوث فاقي في سنة هي صغرت مازيغ شنو بيسك دخلت من دوث القرايه سالي اوبليغاتوار إلا قرفت فلانه انا تكليخن فاقي ديو تيسناف اقلا ذي الوقت الحراك اسن القاري ويقي هكا سيما تحبسم سي با دي فوايو هذا سد السلايم باللي جماعه الاشرار كونستيتيسيون سوسيتي مالفيتر سي با دي مالفيتر ان الحونه في زرفان الحونه في اللي غير الجزائر الحن للجزائر مره دونك نكون ندني بون فان افريليال الشاب اقبيلي والشاب وك الجزائر امنا يتكمل ويحبس على ثنمت الساقيه تيكليه بسمكثيا الساقي تيكليه بسطرحم اف شربوني موسن اف تليليا اف تمازغه الساقيه لا سطرحم لا سمكثيا ماشي توثيث النتسو معنا ذا سمكثيا نقرماح ما سينيسا الساقي ذا سمكثيا لي 127 يقروحن يتوخذان يقموثن يذمرن نسن يذمرن نسن وريلي السلاح يريف اسن نسن موثن افتكثي نسن موثن فول نصاح موثن في محقرانيت الساقي ذا سمكثيا اوسي les éborgnés du début de 2019 أطاس بوين أطاس تيمثين يجرحن أطاس بوين يتواغن دونك السا تيغلي بسمكثير إلا كان كملف إلا كان دوكلف أكنا نصيوض أرو مشوارنا أروين نبغى أروين نتمنى أروين إن شاء الله أراد نمجري وراونا سامي روشد حمودان يفغن في الحرية جا راوي سنطرن يتناغا كذي روميا ديك ذرار جرجران
يبغى يحيو ثمورتي سوا كنا لا لا ميسم تساقم ثمورا يمين يدرج لشي بضل ترصصر ورصا جلد يعني ذقوني الحرمة إوا سميت بذا الكيران نكونور نتهنى قرورا رقاس تمطوز تبدا تسم كل الجهة تلحق الدار تنصفان يغلد الوحش غف ثمورت يكرد الكريم بالقسم سكول سنيين يسنجماثو دار مرة ذكر ذا تاون مثلا ونا جهادنا في اللي فتحرم ثمورت نوانتنا إلا ندير هنا سيامي روشي زوارا سالم جهادي المسن يبدأ التقوى ذو ثرا ذكر انت بجريت روحا نشورني قرافني وين رصاص بالكورة وليس يدور نجرجر لا تكافح ندير الكفارة شحال دي سفلان يغلين يرقز التلاوين سكزكوان في الكثوثرين نغاضي قدود نحنين تغدو لا تيزمرين من جرد ثواشولين خاص شوارع الصغيرين في مغنسنا في كغلين نعاش نغصطغارثين أساقي نروح داك نتمنى من نور يقبغون يضرون نكوني تغالين نغدو ولا حاجة تغالين ونتغالين بنادم بنادم يا قرب تجي تدمر الزرفنا بيدي الشيطان صرحنا بيدي الطرق وعبار صار سكت الكلوفة العمري